السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابنا وأصدقائنا، اليوم زادت حطت البيضة الرابعة، اليوم 11 مارس 2019. دوك نعاودو ننزعوها ونحطو وحدة بلاستيكية. كما راكم تشوفوا البيضة هذه اللون تاعها أزرق سام، أزرق غامق شوية كما البيض الأول، وفيها النقاط الحمراء كما رانا نشوفوا، يعني هذا يدل أنها راح تزيد الخامسة بإذن الله. الخامسة تكون différente، تكون كلار ما فيهاش النقاط الحمراء. دوك نبدلوها بوحدة بلاستيكية. هذه العملية من المفروض بقات حبة واحدة غدا بإذن الله. هذا هو موضوعنا اليوم. كما رانا نشاهدوا هنا 4 حبات بيض، يعني تقريبا يتشابهوا ما عدا الأخيرة، يعني ممكن تزيد واحدة ولا ممكن هذه الأخيرة، يعني نزيد نستناو غدوة إن شاء الله بإذن الله، والخير فيما اختاره الله. هذه هي خوتنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.